السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. و5 5 كيف ما العادة. اليوم ان شاء الله جينا نحضروا معكم طبق ديال الصوصيط، ولكن الصوصيط على الطريقة ديال الطاجين. اليوم غنصايبو في الطاجين ان شاء الله الا كتب الله. غادي ندير ليه la sauce ديال المطيشه، ماشي غندير ليه غير، حيت كاين كيدير ليه غير مليحة وكمون وتيخليه في زويته وصافي. انا بغيت ندير ليه الطريقة ديال la sauce كيجي زويون البنات. عندي هنايا نبداو على بركة الله بالمقادير. عندي هنايا 3 المطيشات مقردين، قردتهم انا ما حكيتهمش. عندي هنايا 3 دروس ديال الثومه وشوية المعدنوس، وعندي حار هنايا اللي كيبغي الحار، وعندي هنايا الصوصيط ديالنا ها هو، هانتوما كيف ما كتشوفوا الصوصيط ديالنا هنايا. انا غنقردو ما غنخليش هكا طويل، حيت باش يجي الوليدات ساهل في الماكلة بلا ما يبقاو يقسموه. نبداو ان شاء الله على بركة الله. عندي هنايا الطويجين ديالي هانتوما كيما كتشوفوا شللتو. الطويجين غادي ندير فيه ان شاء الله هاد 3 المطيشات اللي قررت. غندير فيها 3 المطيشات، غنزيد عليه هاد الحار غنخليوها حتى الاخر. غنزيد عليها هاد القزبر، هاد المعدنوس، عفوا انا ما كنديرش القزبر بزاف، المعدنوس والثومه، وغندير فيه شوية زويته بلديه. انا كنشونجي ما بين زيت البلدية وزيت الرومية. وغندير شوية الرومية قياس باش يطيب لينا وصافي، ما كنزيتوش بزاف. دابا غنديرو فيه العطريه ديالنا، هانتوما غنديرو هنايا شوية الملحة، هاد الملحة هي اللي غيطيب فيها الصوصيط ولا الصوص، ما غنزيدوش الملحة. الملحة على حسب الذوق. غنديرو هنايا شوية ديال الخرقوم البلدي، شوية ما نكثروش. هانتوما البنات شوية الخرقوم البلدي، غنديرو شوية الكمون تقريبا نص معلقه، نص معلقه صغيرة. غنديرو هنايا معلقه ديال التحميره، نزيدو شوية ما عمرتهاش، معلقه ديال التحميره. وغنديرو نص معلقه ديال البزار، البزار ضروري كينسم لينا. هانتوما غندير نقص شوية، نص معلقه صغيرة ما عامراش، غير نص معلقه ما عامراش. دابا غنديرو هاد المطيشه ديالنا تقلى لينا فوق البوطه، ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما تقلى لينا. هانتوما البنات بعد ما خليت المطيشه كتقلى لينا فوق البوطه في الطويجين ديالنا. دابا هاد الصوصيط غادي نقردوه، ما نخليوش هكا، حيت انا عندي الدراري الصغار ما غي نقسموا ليهم، الاحسن يجيهم ساهل. نقردوه في القراده. نقردوه على جوج تقريبا هكذا باش يجيهم ساهل في الماكلة. والحار كنضيفوه حتى الاخر، عاد كنضيفوه حتى كنحطو الصوصيط. اللي بغى يضيفو دابا يضيفو بعد ما تقلى لينا مطيشه. بالنسبة للصوصات بعد مرات كنبغيو نبدلو، ما كنبغوش ديما نديروه غير في مقلة. انا اكثرية كنديرو غير في مقلة هكذا ومع شوية هذا شوية البزار وشوية الزيت مليحة وصافي. لكن اليوم بغينا ننوعو شوية، كل مرة وكيفاش. هذا البنات راه صوصيط ديال البقري، هذا راه كيجي زوين في المذاق. نتوما كيف ما كتشوفوا، شوف الشكل. هذا اللي قربنا غنحطوه في هاد البليصه. نقردو غير على جوج بحال هكذا وصافي. نوعوا شوية من الكيكات عاوتاني. انا قررت البنات الصوصات ديالي، ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما تتقلى لينا la sauce ديالنا. احنا رجعنا لكم البنات، احنا نحلوا على الطويجين ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا، عرفتي الريحة يا سلام، ما نقولش لكم ريحه بنينه كتطلع. هانتوما بعد ما تقلات لينا دابا المطيشه ديالنا، دابا غنديروا الصوص باش يلاه يطيب عاوتاني مع هاد المطيشه اللي مازال. دابا غنحطوا الصوصيط ديالنا. هانتوما شوفوا الشكل ديال الصوصيط كي قسمته انا هكذا باش يجيني ساهل في الماكلة للدراري. هانتوما دابا غنحطو على الطاجين. ما غنحركو ما والو، غير غنستفوه بحال هكذا وغنسدو عليه، راه هو غيطيب وغادي يشرب لنا ديك لاصوص، حيت هو باقي ما طاب ما خصناش نحركوه. وغنديرو هاد الحارة من الفوق بحال هكذا ونسدو عليه الطاجين ديالنا، ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يطيب ونوريكم الشكل ديالو. هانتوما البنات نشوفوا الطواجين ديالنا. هانتوما طاب، يا سلام كي جا. هانتوما طاب البنات، حيت الصوصيط دغيا كيطيب. وبالنسبة لواحد الملاحظة، اللي بغى ما يقردش الصوصيط ما يقردوش، وانما يتقبو، حيت كيطلق داك الماء ديالو يتقبو باش يطيب مزيان. الا خلاك راه غيتبوط ليه داك الماء غيبقى ليه لداخل، اللهم يتقبو هكا بموس ويخليه يطيب. بالنسبة هنا انا درت ورقة سيدنا موسى، هي كتطلق البنه ديالها مع الصوصيط، راه كتجي زوينة، كتطلق ديك البنه ديالها مع الصوصيط. هانتوما المرقه la sauce جات خاثره مع الحارة، يا سلام. دابا غنطفي عليها البنات، وكنتمنى تجربوا هذه الوصفة حيت ساهله. بنادم تيبغي يبدل شوية، كل نهار تيبغي يبدل حاجة. هذه حاجة، هاد الماك هاد الصوصيط ساهل ودغيا كيوجد، راه ما خداش ليه الوقت بزاف، بنادم دغيا كيحضرو. يلا البنات، وكنتمنى تجربوا هاد الوصفة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل ان شاء الله. وما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو الفيديو. الى اللقاء فيديو مقبل ان شاء الله.